السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، صباح الخير. اليوم إن شاء الله راح نتكلم عن موضوع السيكل سيل ديزيز. السيكل سيل ديزيز هو تغير في تركيب شكل كريات الدم الحمراء، وتسمى أيضا بالخلايا المنجلية. تتحرك خلايا الدم الحمراء عبر الأوعية الدموية وتنقل الأكسجين إلى كل أجزاء الجسم، ولكن الخلايا المنجلية أو السيكل سيل ممكن أن تمنع وصول الأكسجين إلى أجزاء الجسم عن طريق الأوعية الدموية. وممكن السيكل سيل تسبب الكثير من الألم للمريض، وممكن أن تضر أو توقف عمل بعض الأعضاء السيكل سيل ديزيز is inherited، وممكن أن يمر من الوالدين إلى الطفل عن طريق الجينات. لكي يصاب الطفل بالمرض عليه أن يرث جين واحد من الأب وجين آخر من الأم. إذا وجد عند الطفل جين واحد من أحد الوالدين، هنا يكون عنده سمة الخلايا المنجلية ويكون كارير. عندنا 4 حالات. الحالة الأولى إذا الجينات كلها أنتجت هيموغلوبين SS، وتكون عنده أعراض أنيميا، وممكن أن تسبب الأنيميا مضاعفات من متوسطة إلى خطرة وتهدد حياة المريض وتقلل من عمره. الحالة الثانية سيكل بيتا ثلاسيميا، أن يكون المريض عنده هيموغلوبين S وهيموغلوبين أقل من الطبيعي، وفي هذه الحالة يكون عنده سيفير سيكل سيل ديزيز. الحالة الثالثة هيموغلوبين SE ديزيز، عندما يكون عند مريض هيموغلوبين S و abnormal هيموغلوبين A. ممكن أن يكون عند المريض أعراض متوسطة ويكون عمره أطول من المرضى الآخرين المصابين بنفس المرض. الحالة الرابعة هيموغلوبين SD ديزيز وهيموغلوبين SO ديزيز، يعني يكون عند المريض 1 هيموغلوبين S جين وابنورمال هيموغلوبين O جين أو abnormal D جين. وبهذه الحالة يكون المريض عنده جميع أعراض السيكل سيل ديزيز وتكون متوسطة إلى شديدة. Blood vessels are blocked. This is a common condition of sickle cell disease. هذه الحالة تكون عند الرضع والأطفال، وتكون ناتجة من عدوى أو إصابة بالجهاز التنفسي. ويكون في هذه الحالة أعداد كبيرة من السيكل سيل موجودة في الطحال. بهذه الحالة تكون منتشرة بكثرة في الأطفال، لكن تكون أكثر تأثيرا في البالغين. الأعراض في هذه الحالة chest pain، coughing. ممكن أن تكون هذه الأعراض هذه ظاهرة بعد الإصابة هذه الحالة تكون بعد الإصابة بالإنفكشن فيروسز. يكون البون مارو عاجز عن إنتاج كرة الدم الحمراء، ويكون هناك sudden and severe anemia. بالنهاية أتمنى إن شاء الله أني أفدتكم بموضوعنا اليوم، وبيكون هناك تكملة للموضوع مع الأخت أسرار إن شاء الله. أهلا وسهلا. الحين راح نتكلم عن hematological investigation والtreatment والprevention. أول حاجة راح نتكلم عن السامبل. في السامبل اللي بنستخدمها هي whole blood، بتكون في edited tube لأنه يمنع الكلامبينج ويحافظ على شكل الخلية.
To diagnose someone with sickle cell anemia, mainly we will do a CBC والblood film والsolubility test والhemoglobin electrophoresis بالإضافة إلى DNA analysis والsickling test slide والhigh performance liquid chromatography. الكومبليت بلاد كاونت لشخص مصاب بالسيكل سيل انيميا راح يكون عندنا الهيموجلوبين لو between 6 to 9 والوايت بلاد سيل راح تكون هاي والنيوتروفيل راح تكون هي البريدومينانس بالإضافة إلى increase في البليتلتس كاونت والريتيكولوسايت فحيكون عندنا ريتيكولوسايتوزس. والسبب الزيادة في الريتيكولوسايت هو إنه محاولة للتعويض عن النقص اللي حاصل في الجسم. أما بالنسبة للبلاد سمير راح يكون عندنا فايريشن في الشيب اوف RBC وراح يكون عندنا السيكل سيل وهي characteristic for sickle cell anemia. برضو راح يكون عندنا nucleated RBC the one in the upper left وعندنا target cell the one with the red arrow وعندنا whole gel body the one with the black. وعندنا أيضا solubility test it's used as a screening and confirmatory test لكنه ما حيفرقنا بين السيكل سيل trait والسيكل سيل disease. فراح نستخدم kit solubility kit تحتوي على sickle cell buffer that containing lysing reagent and diethionate reagent. Also we will have sickle cell urea reagent. So we will add the diethionate reagent كله في البفر and then we will mix it وراح نحط 2 ml منه في 20 مايكرولتر من السامبل فكلهم حيكونوا في تست تيوب. فعندنا اللايسنج reagent حيسوي لايسنج للRBC فالهيموجلوبين will be free. وإذا كان الفري هيموجلوبين S راح يصير له reducing by diethionate reagent وحيعطينا liquid crystals والتيوب راح يصير turbid بما أن الهيموجلوبين S insoluble. لكن إذا عندنا normal hemoglobin will be soluble ويكون clear tube. فراح نقرأ النتيجة against black lines فعندنا البوزيتيف ما راح نشوف البلاك لاينز لكن النيجاتيف حيكون clear فحنقدر نشوف البلاك لاينز. وأيضا راح نستخدم الهيموجلوبين electrophoresis اللي راح يفصل لنا الهيموجلوبينز as a band according to their charge and molecular weight. فراح يصير في movement من الكاثود اللي هو negative charge to الأنود اللي positive charge للهيموجلوبينز فراح يفصل لنا الهيموجلوبين as a band. فإذا جينا قارنا بين الهيموجلوبين A والهيموجلوبين S فحنلاقي ال A low molecular weight while S high والمور negative charge حتكون الهيموجلوبين A. فالهيموجلوبين A حيكون أسرع واحد ومن ثم الهيموجلوبين F وعندنا الهيموجلوبين S لكن الهيموجلوبين S حيكون سرعته متساوية مع سرعة other هيموجلوبين زي ال D وال G. الباند اللي تطلع لنا في الإلكتروفوريسيس على أساس إنها باند الهيموجلوبين S هي not pure فعشان كذا الأغلب ما يستخدمون أو يعترفون بالإلكتروفوريسيس as a confirmatory test ويعتمدون على solubility test لكن هو يفرق لنا بين التريت والديزيز. وعندنا ال DNA analysis اللي راح يكشف لنا عدد الجين الديفكت هل هو 1 جين أو 2 جينز والغالب راح يستخدم في البرينيتال تيستينج وراح يكون الأمينوتيك فلويد هو السامبل بينما في الأدولت حيكون عندنا هول بلاد طبيعي. ممكن أيضا نستخدم السيكلينج تيست سلايد which is a screening test used to detect the presence of hemoglobin S. فالبرنسبل تبع ده التست إنه hemoglobin S under deoxygenated condition it will precipitate and change ال RBC shape to sickle cell. وهذا التست solubility test ما راح يفرق لنا بين ال treat وال diseased patient فما راح يبين لنا مين ال carrier ومين ال affected. Also there is high performance liquid chromatography used to detect ال hemoglobin S or other type of hemoglobin. هي improved form of ال hemoglobin electrophoresis وتعتبر كبديل لها. أما بالنسبة للتريتمنت فما في تريتمنت يعالج هذا المرض only relieve البين و avoid الcomplication. والبريفنشن بشكل عام راح يكون عندنا healthy lifestyle و regular check-up وال newborn screening test وال premarital test. أما بالنسبة لاستخدام ال blood transfusion as a choice of treatment البيشن لازم نعمل له fully phenotyped عشان to avoid ال autoimmunization لأنه مريض السيكل سيل أنيميا يحتاج نقل للدم بكثرة فإذا ما سوينا هذا الشيء حيكون عنده antibody against clinically important antigens. وبكذا نكون خلصنا وإن شاء الله نكون غطينا كل المعلومات واستفدتوا. إذا عندكم أي سؤال تفضلوا.